اخوان، السلام عليكم. أعزائي الكرام، أعزائي الكرام. غادية ولا تقوى. كسكسو بالدلاح، سكران دايخ في الدروج، الجاري البيض، كحلوش الزين، المعسل كحلوش قلبو بيض، بوسو وغير مصو، الكفتة مكفتة، الحوت محوت. يا خرا، شنو هذا؟ بوسو لا تمسو، مول الشاش وقت صدام الآغا، رزمة العجوز أو رزيمات العروسة، القاضي وجماعته، ممو في حجر أمه، وسكران طايح في الدروج، شنتوف العازب، وطاجين دار عمي، خداوج على الدربوز. ويوجد في المطبخ الجزائري أطباق كثيرة بتسميات غريبة، مثل طاجين بونارين، مخ الشيخ، قدم الخادم، شراك العريان، باكير في الخريبقة، طاجين مخدة العروسة، عين الغزال، وغيرها الكثير. Sorry. وباغا اختي غنغوت ويك ويك، عباد الله، ويك ويك، ويك ويك، الحق، ويك ويك، المظلوم هذا حاله، عباد الله، واعتقوا الروح عباد الله. هادشي اختي ما فيه ما يتكال. كسكس time جماعه. Alors انايا نطيب اللحم وحده نقلعه، من بعد انا نطيب الخضرة فيه. ما نديرش الخضره، نطيب اللحم يطيب لي وما نديرش طوماطيش في الاول، ندير غير بصله نطيبها كيما نطيب المحمر. غندير لكم قلوه sautée ونعمل لكم قلوه فريت دي. اغرب كاطو، اغرب كاطو يعني ولا حلويات سمعته، يعني الاسم تاعو ولا تغلط الاسم حلويات تجديد ولا قديمه، خذ راحتك. خراره. ها؟ قاطو هذا ثاني. واسمه؟ قاطو ولا خراره. كيف داير هذا؟ هذا قاطو بالك جاي كي تاكل تحس روحك كي تاكل في قاطو جاي تغمس. كولي الله امسح امسح. نشعلها شعلة خفيفة باش يطيبون هاد الكويرات تاع اللحم كفت. طبق تقليدي عاصمي هو سكران طايح في الدروج. طاجين القاضي وجماعته. طاجين دار عمي. طاجين تاع عين بقرة. تاع مكفن في حجر يماه. طبق مغلف في غلافه. شطيت حاجة تاعنا. اليوم هي مشلوش القسنطيني. تاع باذنجان مدربل. لكم وصفة مخ الشيخ. والشرشم مع بوخبوز. كنت شبح السفرة. اليوم السفيريه العاصميه. المعدنوسيه. بيضة. طاجين المدقوق. القوارط وصفه مستغنيه. وصفة بربوشة بالحليب. مبتكر بابين. بويشة أو بقشة. طاجين عويشة. وصفة الرخساس ليدي. طاجين البروالي. وصفة الحميص. المتقبة تاعي. وصفة طاجين الشوا. وصفة الصفيطي. طاجين الحلو. فيها طاجين بونارين. هو طاجين محوت. الوصفة تاعنا هي المجبور. كم المزيت.